ثانيا فضائل صلاة الفجر. يا من تحافظ على صلاة الفجر أبشرك وأهنئك ب10 فضائل. أولا صلاة الفجر كقيام ليلة بأكملها، والدليل على ذلك ما رواه مسلم في صحيحه عن عثمان رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: من صلى العشاء في جماعة فكأنما قام نصف الليل، ومن صلى الفجر في جماعة فكأنما قام الليل كله. الفضيلة الثانية: من صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله ورعايته وعنايته طوال يومه، والدليل ما رواه مسلم في صحيحه عن جندب بن عبد الله رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر فهو في ذمة الله. وفي رواية: فلا تخسروا ذمة الله، ومن خسر ذمة الله كبه الله لوجهه في النار. ومعنى الحديث أي من صلى الفجر في جماعة فهو في رعاية الله وعناية الله وحمايته وضمانه، فلا تخسروا ذمة الله، أي لا تصيبوا من صلى الفجر في جماعة بسوء، ولا تخسروا أمان الله وضمانه له، لأنكم إذا فعلتم ذلك فإن الذي يدافع عنه هو الله، كما قال تعالى: إن الله يدافع عن الذين آمنوا. الفضيلة الثالثة: من صلى الفجر في جماعة كتب من الأبرار، اللهم اجعلنا من الأبرار. والدليل على ذلك ما رواه الطبراني وحسنه الألباني عن أبي أمامة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: وأتمنى من كل مسلم أن يحفظ هذا الحديث ويعمل به، لأنه أجدر أن يكتب بماء الذهب. يقول صلى الله عليه وسلم: من توضأ في بيته ثم أتى المسجد فصلى ركعتين قبل الفجر ثم ظل حتى يصلي الفجر كتبت صلاته يومئذ في صلاة الأبرار، وكتب من وفد الرحمن، اللهم اجعلنا منه يا رب. وكتب من وفد الرحمن، وهي الهدية الثانية. من هم وفد الرحمن؟ قال العلماء: وفد الرحمن هم الذين يحشرون يوم القيامة ركبانا حين يمشي الناس، آمنين حين يخاف الناس، شباعا حين يجوع الناس، مؤمنين حين يزلزل الناس، اللهم اجعلنا منهم يا رب الناس. الفضيلة الرابعة: من صلى الفجر في جماعة جاءه حرس خاص من الملائكة طوال يومه، والدليل على ذلك ما رواه ابن أبي شيبة وصححه الحافظ في الإصابة عن ميثم رجل من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم قال: بلغني أن الملك يغدو برايته مع أول غاد إلى المسجد فيظل بها معه حتى يرجع بها إلى منزله، وبلغني أن الشيطان يغدو برايته مع أول غاد إلى السوق فيظل بها معه حتى يرجع بها إلى منزله. وهذا الأجر العظيم لا يناله في المسجد إلا واحد: أول غاد إلى المسجد، يعني أول رجل يدخل المسجد هو الذي يفوز بهذا الفضل. ومعنى الحديث أن أول داخل إلى المسجد في صلاة الفجر، لأن الغدو لا يكون إلا في الفجر، أول داخل في صلاة الفجر يوكل به ملك يرفع راية فوق رأسه فيقف على رأسه وهو يصلي يحرسه من الشياطين، فإذا قضى صلاته ومشى
مشى وراءه بهذه الراية مرفوعة يعلي شأنه ويرفع قدره بين الناس، فإذا وصل إلى بيته ركز الراية في بيته فظل بيته محروسا من الشياطين بفضل رب العالمين. ولكن ما ذنب هذا الرجل الذي يدخل السوق أول الداخلين؟ قال العلماء: لأن السوق محل الأيمان الكاذبة والغش والخداع، فإذا رأيت الرجل يدخل مبكرا إلى السوق فهو حريص على الدنيا، فيوكل به شيطان يزيده حرصا على حرصه. الفضيلة الخامسة: من صلى الفجر في جماعة اجتمعت به الملائكة ودعت له. والدليل ما رواه الشيخان أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يتعاقبون فيكم ملائكة بالليل وملائكة بالنهار، ويجتمعون في صلاة الفجر وصلاة العصر، فيصعد الذين باتوا فيكم أي في صلاة الفجر فيسألهم ربهم: كيف تركتم عبادي؟ فيقولون: تركناهم وهم يصلون وأتيناهم وهم يصلون. زاد ابن خزيمة في صحيحه بسند حسن: وتقول الملائكة: رب اغفر لهم يوم الدين. فالملائكة تدعو لمن حضر صلاة الفجر جماعة. الفضيلة السادسة: من صلى الفجر في جماعة فله فرصة عظيمة أن ينال أجر حجة وعمرة كل يوم. والدليل ما رواه أبو داود والترمذي وحسنه الألباني من حديث بريدة رضي الله عنه قال من حديث أنس رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى الفجر في جماعة ثم جلس يذكر الله حتى تطلع الشمس عاد بأجر حجة وعمرة تامة تامة تامة. قال العلماء: يحصل كل يوم حجة وعمرة، في الأسبوع 7 حجات و7 عمرات. هنيئا له، بشرط أن يصلي الفجر في جماعة. فإذا أتى المسجد وقد صلوا الفجر فصلاها وحده لا ينال أجر الحجة ولا العمرة ولو ظل يذكر الله إلى الظهر. الفضيلة السابعة: من صلى الفجر في جماعة فله وعد من الله بدخول الجنة. والدليل ما رواه البخاري ومسلم عن أبي موسى الأشعري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صلى البردين دخل الجنة. والبردان هما الفجر والعصر، أي من حافظ عليهما. الفضيلة الثامنة: من حافظ على صلاة الفجر فله أمان من الله بعدم دخول النار. اللهم نجنا من النار. والدليل ما رواه مسلم في صحيحه من حديث الصحابي الجليل عمارة بن رويبة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: لن يلج النار أحد صلى قبل طلوع الشمس وقبل غروبها، يعني الفجر والعصر. لن يلج أي لن يدخل. الفضيلة التاسعة: من صلى الفجر في جماعة وحافظ عليها آتاه الله نورا في ظلمات القيامة. والدليل ما رواه أبو داود والترمذي وحسنه الألباني عن بريدة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. قال العلماء: والصلاتان اللتان في الظلمات هما العشاء والفجر، فمن حافظ عليهما آتاه الله نورا في قبره ونورا في قلبه ونورا يوم حشره ونورا على الصراط. آتاه الله نورا من بين يديه ومن خلفه وعن يمينه وعن شماله. اللهم اجعلنا منهم يا رب.
الفضيلة العاشرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ركعة الفجر خير من الدنيا وما فيها. قال بعض العلماء: أي إن أجر الفجر خير من الدنيا لأن الدنيا زائلة وأجر الفجر باق. وقال بعض العلماء: بل معنى الحديث ركعة الفجر خير من الدنيا، أي خير من أن تملك الدنيا كلها وتتصدق بها لله. أسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم.